الراشدون. شيء مهول يا جماعة، في تحول كبير جدا في السورة من الكلام عن ربنا سبحانه وتعالى إلى الحديث لله عز وجل تعالى مباشرة، وبعدين تعلن يا رب تاني أنا ضعيف، أنا ما أقدرش، أنا بعبدك لكن لوحدي ما أقدرش، وإياك نستعين، أعني يا رب على العبادة، أعني على الدنيا، أعني على الشيطان، اتسلط عليا الشيطان، واتسلطت عليا نفسي، واتسلطت عليا الهوى بتاعي، كل حاجة مسلطة عليا. إياك نستعين على طول، طلب الاستعانة على طول من الله عز وجل، وبعدين توصل للهدف من سورة الفاتحة. كل سورة الفاتحة يا جماعة هي علشان الآية رقم 6 اهدنا الصراط المستقيم. قبلها بنحمد ربنا سبحانه وتعالى ونثني عليه ونمجده، وبعد كده نعلن الخضوع. كل ده ليه؟ علشان نطلب حاجة. الحاجة دي يا جماعة المفروض تكون هي أعظم شيء. لما أنا عملت كده في السورة اللي هي أعظم سورة في القرآن، ومجدت ربنا سبحانه وتعالى، وربنا سبحانه وتعالى بيرد عليا في كل كلمة وكل آية بقولها في السورة، يبقى الوقت لازم أطلب أعظم شيء. ووالله يا جماعة أعظم شيء في الكون هو الهداية. ناس كتيرة جدا يا جماعة أساتذة جامعات وعلماء، وفي الآخر بعدوا عن طريق ربنا سبحانه وتعالى ولم يعرفوا أصلا ربنا سبحانه وتعالى. فأنت بتطلب منه أن أنت تهتدي. وشوفوا سيدنا عمر لما كان بيحكي للصحابة أنه كان الصبح بيعبد صنم العجوة، وبعد كده آخر اليوم يجوع وياكله، فالصحابة بيستغربوا يعني إزاي، هل لم يكن عندكم عقل؟ فسيدنا عمر الذكاء يا جماعة ومعرفة الأمور الحقيقية يقول كان عندنا عقل ولكن لم يكن عندنا هداية. هي القصة كانت في الهداية، كنا ناس نعقل الأمور بشكل عالي جدا. فأعلى طلب يا جماعة نطلبه في الحياة هو الهداية، إن ربنا سبحانه وتعالى يمن عليك بهذا الطلب، وإنه يأمرك كل يوم تدعي إياك نعبد وإياك نستعين، وإنت في الحرم تدعي، وإنت في أعلى درجات العبادة على جبل عرفات بتدعي برضو إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، برضو اهدنا الصراط. طب أنا يا رب هوصل فين بعد كده؟ طلب الهداية يا جماعة لا يتوقف، مهما بلغت من العبودية والعبادة لا يتوقف أبدا طلب العبادة. وبعد كده يبدأ العبد يفصل هو إيه الصراط المستقيم يا رب اللي أنا عايزه. وشوفوا يا جماعة إعلان العبودية التامة. يا رب الصراط مش اللي بمزاجي، مش الصراط اللي أنا شايفه إن هو يوصل للجنة يا رب، ولا الصراط اللي هو يوصل لك بس على هواي أنا فأعبد العبادة دي وأسيب دي. لا، الصراط بتاع الناس اللي أنت يا رب أنعمت عليهم، اللي أنت رضيت عنهم ومننت عليهم بطريق الهداية وأدخلتهم الجنة. هو ده الصراط اللي أنا عايزه يا رب. شوفوا معايا حتى معاني الاستسلام في اختيار الطريق، مفيش فيه هوى، مفيش فيه أي أنا يا رب عايز اللي أنت عايزه. وبعد كده تبدأ تتبرأ وتقول غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وهنا يا جماعة لازم نفهم نقطة مهمة جدا، غير المغضوب عليهم مش هم اليهود، ولا الضالين مش هم النصارى، ولكن اليهود نموذج للمغضوب عليهم والنصارى نموذج للضالين. فلما نقول غير المغضوب عليهم يعني أناس عرفوا الحق ولكن استكبروا، فدول مغضوب عليهم. فهتلاقي مسلمين الله عز وجل غاضب عليهم لأنهم عرفوا الحق واستكبروا، وهتلاقي نصارى برضو نفس الكلام مغضوب عليهم. ومن اليهود، وده النموذج الأوضح جدا اللي اتحكى لنا في سورة البقرة، ازاي ان هم عرفوا الحق واستكبروا. فانت بتعلن يا رب انا مش عايز الطريق ده، يا رب اهديني لان انا اشوف الحق واتبع الحق ما استكبرش عنه، واني انا املك علم يخليني اوصل ليك يا رب، مش اضل بعيد عنك. شوفوا يا جماعة اعلام واعلان عبودية وخضوع تام في سورة الفاتحة. لو عشنا هذه العبودية يا جماعة في السورة، ولو استشعرنا هذه المعاني، والله يا جماعة هنشعر بلذة ليس بعدها لذة، وهتبكي في الصلاة وهتخشع في الصلاة وهتحس بمعاني القرب من ربنا سبحانه وتعالى وحب الله عز وجل. ونقلنا ده للنقطة الثالثة. احنا قلنا أول نقطة إن الفاتحة فيها كل معاني الكتب المنزلة، النقطة الثانية إن هي فيها إعلان الخضوع والعبودية التامة لله عز وجل، النقطة الثالثة إن هي الفاتحة من اسمها كده بتفتح كل شيء. فلو أنت حسيت واستشعرت المعاني ووقفت موقف الخضوع والعبودية بين ايدين الله عز وجل، هيفتح ليك الله عز وجل كل شيء. ايوه يا جماعة، ما هو انت دورك كده، دورك ان انت
تدير الأرض بمنهج الله عز وجل وتخضع لهذا الإله العظيم. فأنت خضعت وقلت له يا رب في كل شيء وفي طريق اللي أنت عايزه، أي طريق تاني أنا مش عايزه يا رب للمغضوب عليهم ولا الضالين. فهي الفاتحة تفتح لك بقى في معاني القرآن، تفتح لك في الخشوع في الصلاة، تفتح لك في الشفاء، الله عز وجل يفتح بيها بالشفاء على ناس وهي رقية كما قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم، تفتح لك في حل مشاكل في حياتك. على طول سورة الفاتحة يا جماعة، اقرأ سورة الفاتحة، أعلن العبودية لله عز وجل، أعلن الخضوع التام لله عز وجل، وشوف هو هيفتح لك إيه في الدنيا، وهو الخالق المالك المدبر لأمور الدنيا كلها. مشكلتنا بقى يا جماعة في العصر الحديث اللي احنا عايشين فيه، والعصر العلمنة والعولمة والسرعة والتكنولوجيا، إن احنا بقينا بنعلن الخضوع والخشوع في أماكن تانية خالص. تلاقي واحد بيتذلل لواحد علشان وظيفة، ولا علشان يتوسط له عند حد، ولا عشان فلوس. تلاقي واحد عمال يحب في واحدة ويعلن الحب والخضوع ويقول لها ده أنا بحبك، ده أنا بعبدك. وهو فعلا يا جماعة كما قال ابن القيم إن العبادة هي آخر مراتب الحب، أعلى مراتب الحب هي العبادة. لكن احنا بقينا في العصر اللي احنا فيه ده بنعلن خضوع وذل وحب لناس تانية خالص يا جماعة. وتلاقي واحد كده شكله قيم كده ومحترم وجايب دبدوب قده، يعني الدبدوب حاجة عملاقة كده، وكأن حجم الدبدوب بيتناسب طرديا مع حجم الحب. فلو هو جاب دبدوب صغير في عيد اللي بيسموه فالنتاين ده، يبقى كده هو ما بيحبش البنت اللي هو بيحبها قوي، يعني حجم الدبدوب مش متناسب يا جماعة، كده حجمه صغير جدا. لكن لا، لازم يكبر الحجم ويبقى عريض ويبقى منفوخ، يعني حاجة كده تبقى معبرة. شيء يا جماعة احنا بنعلن في أماكن تانية. وشوفوا الله عز وجل في سورة البقرة يقول بسم الله الرحمن الرحيم: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. يعني أنا لو حبيت حد بنفس المستوى اللي أنا بحب بيه ربنا سبحانه وتعالى، يبقى أنا عملت إيه؟ جعلت لله ند في الحب. ما ينفعش أصلا إني أنا أحب حد نفس حبي لله عز وجل. فإحنا الحمد لله قررنا إن إحنا ما نحبش ربنا سبحانه وتعالى أصلا ونحب الناس. ايه يا عم انت بتقول ايه؟ ما احنا كلنا والله لما كان الابله بتقول يا جماعه مين بيحب ربنا كنا كلنا بنرفع ايدينا، واي حد اسالني انا، بس اهو اسالني انا بتحب ربنا ولا لا، هقول لك ايوه بحب ربنا جدا، ولو حد اتكلم كلمه عن ربنا هقطعه. ايوه يا جماعه، بس هل احنا عندنا دلاله واماره ان احنا بنحب ربنا سبحانه وتعالى غير الكلام اللي احنا شاطرين فيه جدا؟ هل احنا بنشتاق ان احنا نقف في صلاة العصر مثلا، وتبقى انت قاعد كده الساعة 2-3 العصر وتقول يا رب نفسي فاضل نص ساعة نفسي اقف بين ايديك يا رب؟ هل بتشتاق ان انت تقف بين ايدين ربنا سبحانه وتعالى في قيام الليل، ولا انت بتنام ب9-10 ساعات مقتول وما بتفكرش تقف ركعتين بين ايدين ربنا سبحانه وتعالى؟ شوفوا ربنا سبحانه وتعالى بيقول ايه: تتجافى جنوبهم عن المضاجع. مش قادر ينام جنبه، مش قادر يستحمل، عايز يقوم عشان يقف بين ايدين ربنا سبحانه وتعالى في الصلاة. هل احنا يا جماعة في يوم من الايام كده قلنا لازم نتعرف على اسماء ربنا سبحانه وتعالى واثارها في حياتنا؟ حاجات كتيرة جدا يا جماعة بتقول ان احنا ما بنحبش ربنا ولا بنفكر فيه اصلا، ولكن بنعلن بلساننا فقط ان احنا بنحب ربنا سبحانه وتعالى. فالعصر اللي احنا عايشين فيه يا جماعة، احنا قلنا يا جماعة ان احنا مش هنتكلم كلام بيهيج العواطف وبيحرك المشاعر، لا احنا جايين نتكلم كلام عملي. والعصر اللي احنا فيه محتاج ان احنا نبني نفسنا من اول وجديد في الدين. فلما احنا نقف بين ايدين ربنا سبحانه وتعالى بعد كده ونقرأ سورة الفاتحة، محتاجين نستشعر المعاني اللي بتحقق معنى العبودية ومعنى الحب ومعنى الذل بين ايدين ربنا سبحانه وتعالى. ومن المعاني الجميلة جدا يا جماعة في سورة الفاتحة انك تلاقي ان الله عز وجل ييسرها لكل الناس. فالله عز وجل في علمه عارف ان اي حد هيدخل الاسلام، عربي او اجنبي او لغته لغة غير العربية، اول حاجة هيتعلمها هي سورة الفاتحة. فتفاجأ سبحان الله ان مفيش كل الايات اهي، مفيش ولا آية فيها احكام تجويد صعبة، مفيش فيها اقلاب، مفيش فيها ادغام، مفيش فيها غنة. كل الآيات ميسرة وسهلة جدا، مفيش فيها أحكام تجويد صعبة علشان تقدر ان انت تقرأها بسهولة وتحفظها بسهولة.
الحاجة التانية في سورة الفاتحة وحاجة عظيمة جدا برضو، ان معانيها كلها بتفصل بعد كده في القرآن. ليه هي يا جماعة اسمها ام القرآن؟ ده المجلد، دي الحاجة اللي فيها القرآن كله، 7 آيات في 7 سطور فيها القرآن كله يا جماعة. فتلاقي مثلا الحمد لله رب العالمين ونعم ربنا علينا في سورة النحل بالكامل.